صباح الخير البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم ان شاء الله هذا الفيديو في احسن الاحوال. انا اليوم عند Hola tía بارا، عند ساره. اجي ساره، اجي اختي باني معايا ساره. السلام عليكم. Hola tía، جيت اليوم حيت دايرين واحد يوم تحسيسي للناس اللي عندهم سكر ou bien الناس اللي diabétiques. كاينين بعدا قبل ما ندوي على الناس diabétiques، شوفوا راه Hola tía راه كدير بزاف بزاف les promos. بلاتي انا غنوريهم لكم، ياك ديما كيديروا les promos، كيديروا les giveaways في الانستغرام، كيديروا. بلاتي نوريكم الزواق، ما عندكم ما ديروا بيا انا، بلاتي نوريكم الزواق. ها انتم البنات، شوفوا هاد les promos غزالين. انا فاش دخلت دابا وقلبت ولقيت هذا كيدير 350 درهم عوض 451. عرفت راه فيه 3 produits اللي غتحتاجوهم بزاف بزاف. انا نحلها باش تشوفوها معايا. فيها la crème hydratante اللي غادي ديروها، هذه كدير الوجه والمناطق الحساسه، هذه خطيرة للترطيب. حيت اول ما دخلت سولت ساره، قالت لي راه غزاله بزاف، قالت لي surtout الناس اللي البشرة ديالهم حساسة بزاف بزاف. وكاينه هادي البنات على حساب الفم، مرطب ديال الشفاه. حنا في البرد دابا كنقلبوا على شي حاجة اللي ترطب لينا فمنا وتعطينا ديك l'hydratation اللي حنا تنقلبوا عليها. وهادي كريمة، شوفوا قداش، شوفوها قداش، باش نشوفوا شحال فيها ml. فيها 75 ml. حنا كناخذ des crèmes اللي فيهم غير 45، 50 وبالثمن. هادو بثلاثة دايرين 350 درهم. شفتوهم؟ عاد كاين هاد le pack هذا، ها هو. انا جيت درت لساره الشوشره اليوم. كاين هذا ديال الناس اللي عندهم تجاعيد، anti-âge. شوف crème nuit ديال anti-âge. وكاينه هذه حتى هي crème jeunesse اللي تقدروا ديروها، هذه فيها neige éternelle. شوفوا انا دابا وريتهم لكم كما قلت لكم البنات، انا وريتهم لكم هنايا في des packs، sous forme des packs، شفتوا. ومن بعد غادي نشرح لكم على كل مادة ولا كل produit لاش كيليق وشنو المكونات اللي فيه واشنا هما المزايا اللي فيه. انا دابا جيت كنبقشش وانا نلقى. وكاينه هادي حتى هي فيها 3 ديال ال produit ات، فيها ديال الفم، ديال اليدين وديال الوجه. شفتوهم؟ عاد خليو les giveaways اللي كيربحوا فيهم الدريات. هاد درتو شي giveaway ياك؟ يلا داروا giveaway وربحوا فيه البنات. هذا les produits اللي كاينين، باش نوريكم. شفتوا les packs؟ شوفوا راه ساره كدير les packs للعرايسات، ياك ساره؟ ايوا اختي ديري les packs للعرايسات اختي. هانتوما هذه كان بمناسبة Saint-Valentin. المهم انا غنخلي لكم la page ديالهم ديال الانستغرام. البنات اللي في البرنوسي واللي في عين السبع واللي كيصيفطوا ليا وتيقولوا لي نجاة راه ما تنلقاوش كيفاش نجيو عندك، راه بعيدة. راه كاينه Hola tía هنايا في البرنوسي، راه كدير حتى la livraison، كتجيب لكم السلعة حتى للدار. خذوا produit ات ديالكم وخلصوها. كاين هاد ال pack تا هو، شفتوه؟ كاين هذا ديال نوهو. نوهو راه c'est une marque لي واعرة. هذا contour yeux. كاين هذا وكاين واحد اخر غنوريكم الشكل ديالو كيفاش داير. كاين هذا. وكاين ديال Polar، بلاتي نوريه لكم. يلاه شفتو تاع انايا راه زوين، غادي ناخذو انا نجربو ومن بعد نقول لكم الراي ديالي فيه. شوفوا كيفاش داير، بلاتي نحلو. سينا شوف فيه 3 في 1 anti-cernes، شفتوا، وكيدير لكم ماساج وفي نفس الوقت كيغطي لكم. فيه la couleur ها هي بيج، كيدير un massage و en même temps anti-cernes à base d'ice كما قلت لكم، à base d'ice magique. هانتوما شتي في au ginseng، يعني في عوض انك تاخدي anti-cernes عاد تاخدي واحد اخر في fond de teint باش تقطعي، هذا بوحدو ديريه يدير لك يديك ثلاثة الحوايج، ينقي لك ويدرق لك ويحميك. هانتوما شوفوا هاد la marque عندهم، بلاتي نشوف la mousse. هادي راه كتعطيكم واحد l'éclat instantané، راه كتعطي l'éclat في البلاصة sur place، كتعطي l'éclat. هادي اول ما كتستعملوها كتعطيكم l'éclat زوينة. هذا حتى هو هذا la crème lissante، فيه l'huile d'olive، كيدار بالليل. هادو مرطبات على حساب، هذا ما يقدروش يديروا جميع انواع البشرة، البشرة اللي قاصحة تقدر ديرو هذا، يديرو tout type de peau، surtout les peaux اللي كيكونوا sensibles. هادي كريم حتى هي البنات على حسب، شوفوا نتوما شنو الاحتياجات ديالكم. هذا ماسك البنات اللي كيبغيو les masques. ايوا وهادي انا سلام. ايوا كيف ما كتشوفوا وهادي ساره. شوفوا هاد الباغا راه زوينة بزاف. المهم انا ما جيتش على بديت هادشي، انا جيت باش نعبر السكر. انا جاية نعبر السكر حيت دايرين حمله اليوم، دايرين النهار كامل على حساب السكر. راه زوين، راه كل مرة راه كيكونوا عندهم البنات هنايا des dermo-conseillères اللي كيديروا ال soin للوجه، وفي نفس الوقت كيعطيوكم بزاف ديال النصائح للبشره على حساب البشرة ديالكم. يعني كل نهار تقريبا كتكون وحده، و précisément كتكون نهار الثلاث dermo-conseillère ديال هادشي اللي انا دويت عليه دابا، على حساب هادي Polar وعلى حساب حتى نوهوه، راه مزيانه بزاف بزاف. حاولوا تجيو باش تستافدوا من هاد العروض كاملين وتاخذوا les produits. كيف ما قلت لكم راه ملي غادي تجيو غادي تعرفوا انا في هاد البلاصة، ما غاديش تسخاو، ما تبقاوش تجيو عندها، ضروري غادي تجيو عندها حيت vraiment ساره ظريفة الله يعمرها دار، وحتى ايمان ظريفين، يعني معاملة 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 بلا ما تضربوا الطريق. ها هما حداكم هنا البنات اللي في عين السبع واللي في البرنوسي واللي à part ça ولا hors هاد البلايص راه كيديروا la livraison. المهم اللي بغى يشوفني كنعبر السكر يدخل عندنا الانستغرام، غادي نبان لهم عند la page ديال اولاتيا. bye bye.